صباح الخير، صباح النور، صباح الفل وصباح الياسمين. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شوفوا ديك الشميشه اللي داخله من الشرجم، تبارك الله. هي الشميشه زوينة ولكن الصهد غلبنا، الله يرحمنا وصافي. كي دايرين؟ كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ بغيت نبدا معكم الفيديو من الصباح، بديت لكم باللقطه هذه. يلاه نط من الفراش وبغيت نصور لكم اللقطة هذه، بغيت نوريكم واحد الحاجة مهمة. ملي كتصبح الدار مصاوبه نقية، كل حاجة في بلاصتها، المعنات مغسولين، ما كاين كلشي كل حاجة في بلاصتها، كتصبح عندك واحد الطاقة ايجابية وكتصبح عندك واحد l'énergie زوينة باش انك تبداي نهار اخر زوين، تبدايه من جديد، تبداي تفكري شنو غطيبي، شنو غديري، فين غتمشي. احسن ملي كتصبح الدار داخله بعضياتها كلها، المخاد طايحين، كل حاجة في بلاصة. هذاك الشيء علاش بغيت نوريكم اللقطة هذيك الاولى، واحد الراحة النفسية ملي كتفيقي الصباح وكتلقاي كل شيء مصاوب. اول حاجة درتها كما شفتوني طلعت الشرجم، ومن بعد مشيت غسلت وجهي. هذيك الطاسه اللي كنت كنوريها لكم، هذيك هذوما les pinceaux ديالي ديال المكياج، درتهم في واحد الطويصه ودرت معاهم الجيل اللي كنغسل به وجهي، ودرت معاهم شوية من ال produit démaquillant اللي كنستعمل. من بعد الصباح غير فركتهم هكا شوية بيديا وبدلت عليهم الماء، خليتهم عاوتاني في الماء ما فيه والو نقي. ومن بعد هكا عصرتهم بين يديا وحطيتهم باش ينشفوا غير في الحمام، لا درتهم لا في الماكينة ولا خرجتهم للشمس ولا والو، غير قدام المراية في الحمام خليتهم. دابا شي نهار ان شاء الله ندير معكم انا وياكم، ندير انا وياكم روتين كيفاش كنغسلهم وكيفاش كنخبيهم و les produits اللي كنستعمل وكل شيء. بعد ما غسلت وجهي بالطبع، اول حاجة غنديرها هي ال crème hydratante، فيها SPF 20، هي 20 قليله دابا في الصهد، ولكن انا ماشي خارجه من الدار، هذاك الشيء علاش درتها غير باش ترطب ليا وجهي وصافي. هادو هما les produits اللي كنستعمل، بغيت غير ندير لكم عليهم طله خفيفة كما قلت لكم. دابا ندير انا وياكم ان شاء الله شي فيديو اللي نوريكم شنو هما les produits اللي كنستعملهم، les produits اللي شريت منهم وعاود شريت منهم، و les produits اللي ندمت اللي شريتهم. من بعد مشيت صاوبت القهوة ديالي، عندي الكرواسون شريتها من البارح، غير دخلتها ال micro-ondes سخنات شوية، وعندي هذوك les palmiers، ديك الحلوة ديك اللي بالسكر تيقول لها les palmiers، يمكن كتعجبني بزاف، ملي كندخل شي pâtisserie وكنلقاها ديما كنشري منها صافي. وحطيت هذاك الفروماج اللي هو ناقص ملح شوية. غنقول لكم واحد الحاجة غتضحكوا عليا، اما ما عرفتش واش كاين اللي كيفي ولا لا. الكرواسه حلوة، انا كنبغي ندير فيها الفرماج، كتعجبني الكرواسه وندير فيها الفرماج، هذاك المذاق ديال المخلط ما بين السكر والمالح تيعجبني بصراحة غزال. المهم يا البنات، هنايا جلست شربت القهوة ديالي، ومن بعد نط باش نوجد الغدا. كما شفتوا الدار مصاوبه، الوليدات مازال ناعسين في بيتهم، ما غاداش ندخل ليها. donc مشيت اول حاجة جبت les escalopes، غسلاهم من البارح، رقدتهم في الخل وفي سكينجبير، ومن بعد حطيتهم في واحد الشبكة باش يتسقطروا مزيان ويصبحوا ليا ناشفين، غطيتهم وبيتهم في الثلاجة، ما درتش ليهم العطريه ديالهم. بغيت حتى اليوم الصباح غادي نديرها ليهم ونشاركها انا وياكم. كما شفتوا حطيت شوية د الملحة، شوية د الابزار، شوية ديال التحميره حارة، هذه اختيارية اللي كيبغي الحار، حطيت سكينجبير، الثومه غبرة، وحطيت هذيك البودر، هذيك الكوري البودر ديال الكوري كيدير واحد الطعم غزال في الدجاج، واي حاجة فيها ال sauce blanche والا الدجاج والا هكا الدجاج معناتها يجي ناشف. زدت عليهم نص قريعه ديال ال crème fraîche. الدور ديال ال crème fraîche لهنا هو انه كيخلي اللحيمه طرية، كيطري اللحم. نصيحة يا البنات، الا بغيتو تشويو les escalopes ولا تشويو اللحم ولا بغيتو تدخلوهم الفران يطيبوا ناشفين، ولا غير على المقله فوق البوطه اما ناشفين بحال مشويين، ديروا معاهم شوية ديال ال crème fraîche، راه كيخليهم رطبين، ما تخافوش، ما كيبدل لكم لا الطعم ولا اللون ولا حتى شي حاجة، اما كيعطيهم واحد الطراوه غزاله. كما شفتوا لهنا دوزت عليهم ديك العطريه مزيان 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 مزيان. غادي نسدهم ونحطهم في الثلاجة. تنجي باش نصاوبهم، غادي ندير بهم، غادي نديرهم معمرين. دابا تشوفوا كيفاش. مشيت حطيت الصابون في الماكينة كيدور، هذيك لاله الحادقه خاصها تخدم كل نهار واخا غير مرة، هذا الا ما خدماتش جوج ديال المرات الله يعطيها الصحة. من بعد قطعت الفريت، درت ليه شوية الخل، معلقه صغيرة ديال الخل وشوية الملحة وشوية الخرقوم. كيف كيف بالنسبة للدنجال تا هو قطعته، شوية الملحة شوية الخرقوم ومعلقة صغيرة ديال الخل. والفليفله هنا خديت فلفله حارة وفلفله حلوة، غسلتهم وثقبتهم بالموس. من بعد يا لالاني طلعت للسطح، الحادكه طلعت تنشر الحوايج في السطح. من بعد هبط خديت هذوك les escalopes، جبتهم من الثلاجة تقريبا، راه خليتهم واحد الساعتين، جبتهم من الثلاجة، فرشت ليهم ال papier cuisson. هذيك الصوص اللي كنوريكم هذيك راه تيقولوا ليها في تونس سلطة مشويه، هذيك راه فيها مطيشه وكلها فلفله، كتشوى على البوطه ولا على الكانون وكنطحنوها وكتكال هكاك. انا جبتها من ال congélateur، موجداها من قبل، حطها في ال congélateur، غير جبتها من البارح خليتها دابت. كما شفتوا دهنت بها les escalopes من الفوق، ومن بعد حطيت شوية ديال الشامبينيون، حطيت شوية ديال الطون، ومن بعد غادي نزيد عليهم ال fromage râpé. هذه في تونس كتسمى كيقولوا لها لحمه الطن، لحمه الطن. غندير دابا ال fromage râpé كما كتشوفوا، كتجي لذيذة وغزاله غزاله يا البنات، ننصحكم تجربوها. دابا الدنيا باقا سخونة وماذا بينا على شي حاجة فيسع فيسع، دغيا كتوجد وتكون لذيذة وكتشبع وكتقنع، ما نعاودش لكم، وكتعجب الكبار والصغار. راهي كما شفتوا هكا. دابا درت لهم les fromages râpés الكل من الفوق. دابا غادي غير نغطيهم بال papier aluminium وغندخلهم الفران. من بعد مشيت لبيت النعاس اللي ملي فقت طلعت لها الشرجم ديالها، ما صوبتهاش ديك الساعة، بغيت يدور فيها البرد مزيان، وبغي ولو انه ما عندناش البرد الصراحة ديال الله. اليوم راه صبحات واحد الحرارة، واحد الحرارة ما نعاودش لكم، وصلنا حتى ل 47 درجه. المهم ما علينا، صوبت البيت ديالي ومن بعد هبطت ال rideau، حيت في العشية كدور ليها الشمس باش ما تسخنش ليا. هذه هي البيت ديال النعاس. بغيت نوريكم غير المخاد ولا les زار اللي مفرشه، راه في ال rose bébé، غير ما تيبانش مزيان في الكاميرا. فيه ال brodé وفيه العقيق، واحد الثوب ديالو غزال على الساتان، يمكن تيقولوا ليه الساتان، ولكن غير الجناب ديال المخادد والجناب ديالو، اما هو راه بالقمرايه، ما عرفتش واش في المغرب تنقولوا قمرايه ولا لا. المهم راه قمرايه وفيه الدونتيل وفيه العقيق. صافي هنا وريتكم البيت. غادي نهبط الشرجم كما قلت لكم باش ما يدخلش ليا الصهد وتبقى البيت باردة، حيت في العشية كدور ليها الشمس مزيان. صافي مشيت وجدت الطبيله، فيقت الوليدات فاقوا déjà قبيلة شوية، مشيت وجدت الطبيله. هادو les escalopes ديالي farcies بعد ما خرجوا من الفران، جربوهم يا البنات وخليوا لي رايكم في التعاليق، راهم بنان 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 بزاف. صافي درت معاهم غير داك الدنجال مقلي والفليفله مقلية والبطاطا فريت، ودرت des barquettes نسيت ما شاركتهمش معاكم، ان شاء الله المرة الجاية. درت des barquettes بال crème fraîche والطن، هاكا كتشوفوا فيهم نتوما جاو بنان بزاف. هذه هي الماكلة ديال الصيف وهذه هي الغديوه ديالنا. نتمنى يكون الفيديو ديال اليوم عجبكم. اللي مازال ما اشتركش في القناة يتفضل ويشارك معايا في القناة ويفعل زر الجرس باش كل ما نهبط فيديو جديد توصلوا notification، ويخلي لي j'aime على الفيديو هذايا، وان شاء الله نتلاقى انا وياكم في فيديو اخر. دابا غنمشي ندوش عاد غادي نجلسوا نتغداو. الزينات ديالي انا رجعت معاكم بعد ما ساليت. اول حاجة درتها دخلت دوشت، ما صافي ما بقيتش قادرة، قلت لكم déjà اليوم صباح النهار سخون عندنا بزاف بزاف بزاف، وزيد الشقا والقليان. صافي اول حاجة قبل ما نمشي نتغدى ونفهم راسي مشيت دوشت. لا اله الا الله محمد رسول الله. ان شاء الله الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم، نتلاقى انا وياكم ان شاء الله في فيديو جديد. نقول لكم تهلاو في راسكم وفي الامان.